بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متتبعينا الأوفياء، زبائننا الكرام، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى ألف ألف خير. كما وعدكم محل Printemps، toujours جديد، toujours غير جديد. خاوتنا، اليوم جبنا لكم les affaires تاع العرايس. اليوم les affaires تاع العرايس، الكادوات، كل شيء جبنا لكم. sortie تبان les couettes واحد جبنا لكم couvre-lit قوه، les boîtes تاع الدراوات. كاين الخير اليوم. بارطاجيونا غير ال live، الله يرحمكم الوالده. ونذكركم بالمحل متواجد في ال Printemps، طريق l'académie، ولاية اتيارت. طلعوا لنا ال live هذا خاوتنا وبارطاجيونا باش نبداو معكم ان شاء الله على بركة الله. اليوم سلعه ما شاء الله، اليوم سلعه عراس يا عميمو، عراس، كادوات، ما شاء الله، الله يبارك. نبداو عمي موح، تكلوا على ربي، نبداو على بركة الله. خاوتنا، جبنا لكم هذه ال couette 3 pièces، جبنا منها وخلاصت ودومونديتوها بزاف، درتو لنا عليها طلبية بزاف. راهي عاودت دخلت وبقوة وب les couleurs جدد، les motifs جدد. غير المخدة تعطيك اخبار. غير المخدة برك. اقلبها هكذا عمي موح، اقلبها هكذا. خاوتنا، ال tissu تاعها tissu فيتنام، ما شاء الله، tissu الله يبارك. خاوتنا، هذه 3 pièces. وري لي les couleurs عمي موح، ما شاء الله، la finition، خدمة الله يبارك. خاوتنا، فيها deux places، بزوج مخايد. يلا وري لي les couleurs عمي موح. حط هذه منا باش ما تعطاش. سمحوا لنا، الله غالب، normalement نفتحوا لكم حبه نوريكم كيفاش. صح، زيد وري couleur، couleur تنسيك في couleur. خاوتنا، les couleurs تاعها كامل الله يبارك، كامل الله يبارك. جايين شغل clair، شابين باهيين، الله يبارك. اقلب عمي موح، اقلب لي. تشوف هذه خاوتنا العرايس، بروفيتيو. هذه ال couette ما شاء الله، سلعه وسومه مطرحه ما تهرب. ما الله غالب، الله غنو نقدر نفتحوا لهم واحدة عمي موح يشوفوها. باش les couvre-lits انا رايحين لهم، جبنا لكم اليوم couvre-lit قوه. هاي لك خاوتنا، double face، مطرحه، ربي يبارك، ما تهربلكش ال couette en cas تغسليها ولا حاجه. سلعه bien finie، ما شاء الله، ربي يبارك. افتح عمي موح. الله غالب، اليوم رانا كيما يقولوا غير انا وعمي موح، ما كاش كيف. سمحوا لنا برك، sinon هاي لك، شوف couette تطرح تاعها يهدر وحده، الله يبارك، ما شاء الله، ربي يبارك. سلعه لوز، زوج مخايد ومطروزين بالبي تاعها، الله يبارك. صح، زيد عمي موح، زبد لي les couleurs. انا عجبوني les couleurs تاعها، ربي يبارك، les couleurs تاعها قوة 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 قوه، الله يبارك. هكذا ومازالوا عمي موح، هكذا les couleurs. هذه ال jaune، الله يبارك. زيد كاينه هذه الباش، كاينه هذه ال rose، كاينه هذه رايحة لل vert. les couleurs تاعها خاوتنا كامل ما شاء الله وباهيين. خاوتنا، هذه 280 الف فقط، ال couette هذه 280 الف فقط. زيد عمي موح. الباطا. الباطا تاع الدرا هاي عاود دخلت. les boîtes اللي كانوا خصوها، اللي كانت تخص حوسوا على تاع الدراوات، هاي عاود دخلت ثاني، الله يبارك. اللي حبت تدير cadeau ولا عندها دراوات خسرت لها كرتونه، هاي الكرتونه تاعها وحدها. هذه دير 30000. ال couette قلنا اختي دير 280000. صح، les couleurs فيها كامل باهيين، الله يبارك. زيد هذه الباطا تاع الدراوات دير 30 mille. انعم صح. زيد عندنا هذا ال jeté، jeté هذه anti-tache، سلعه bien finie، ما شاء الله. عمي موح، روح وري لي les couleurs تاع les jetés. خاوتنا، هاليك ال jeté، ما شاء الله، الله يبارك. هذه tissu anti-tache، ما تصيبوهاش بهذا السعر، ما شاء الله. واش بدش تفتح، طرطق طرطق عمي موح، طرطق لنا les couleurs. زين هذه ال beige، ال noir، ال rouge brique. les couleurs تاعها كامل الله يبارك، تاع les salons، ما شاء الله، anti-tache هذه خاوتنا، ماشي ال tissu تاعها anti-tache. هاليك فيها ال beige، ال marron. خاوتنا، هذه دارت ب 20 في الحبة برك، هذه دارت 20 mille فقط للحبه. الله يحفظك اختي، لازم تكون الصدق والمصداقيه. صح، ال sortie تبا هذا درناه الخطرة اللي فاتت وخلاص وحوستوا عليه، ما شاء الله. هذا يا 4 دقيقة عمي نقول لهم ال sortie تبا، بعد نقول لهم ال couvre-lit. ال couvre-lit الله يبارك. خاوتنا، هذايا tissu خشين في ال grande taille. كاين اللي يحوسوا على ال grande taille، فيه القلمونه تاعو، السربيته ديالو. هذايا ما شاء الله، السلعة ربي يبارك. خاوتنا، هذايا في اللي لبس الكبير من deux X، من XL وطلع حتى 3 XL. خاوتنا، شوفوا فيه ال bleu nuit، فيه ال gris وال grenat. هذا دار 520 الف فقط. زيد هنا. صح زين. هنا عمي موح. الهضرة هنا. الهضرة هذه الله يبارك خاوتنا. couvre-lit ما شاء الله، couvre-lit ربي يبارك 6 pièces كيما راكم تشوفوا في الفوتو ديالو. فيه زوج غلافات مخايط brodé، brodé bien sûr كيما راه في الصوره. فيه couvre-lit، فيه drap plat، وفيه زوج مخايط uni. خاوتنا هذا 6 pièces، هذا tissu تاع الترك ومخيط في الجزائر، la finition قوه. معليش عمي محمد راكم سامح. خاوتنا هذايا tissu تاعو قوه، قلت لكم ال tissu تاعو تركي. يا الله يا كريم. وال finition الجزائريه، finition الله يبارك، finition ما شاء الله. خاوتنا فيه ال blanc، فيه كابوتشينو. هذا خاوتنا العرايس غير profitez منه، سلعه ما شاء الله. هاولي خاوتنا، هاولي كيفاش داير، ربي يبارك، سلعه ربي يبارك، كل حاجة تركيه غير الايادي جزائريه. و la finition ثاني bien finie، finition bien finie. والسعر تاعو راهو ب 530 ان شاء الله. السعر تاعو باذن الله ما تصيبوه في حتى بلاصه، رانا درنا له سعر spécial للعرايس. خاوتنا العرايس اللي عندها عروسه طاقيها، راهو couvre-lit ما شاء الله، سلعه وسومه 6 pièces ب 530 فقط، ماشي 600 وماشي 650 وماشي 580، 530 الف فقط. زيد شكون اللي قالت لي les couvre-lits؟ هاملك زدنا درناهم ونعاود نصور لكم خاوتنا. هاملك les sorties دابا ثاني مازالوا كاينين ما شاء الله. التفريشات اللي لبسوا 30 ما كاش عندنا، ال 20 راهي دخلتنا، ال 40 ان شاء الله باذن الله هذو الايامات ان شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا، partagez لنا هذا ال live الله يرحمكم الوالده. هاملك les couvre-lits خاوتنا، كاين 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 بضاعة ربي يبارك. العرايس خاوتنا رواحوا ت profitez وقد ما تقدروا، رانا بال promotion تاع les sorties دابا ها مازالوا. زيد عندك السرابت هامليك ما شاء الله، عندنا تاع 60، تاع 50، تاع 70 الف. زيد عندنا تاع deux pièces هاليك خاوتنا تاع 260، 270، 250. عندنا les modèles، عندنا هذه couverture parfumée ثاني تاع العرايس. راني اليوم مع العرايس، سمحوا لي خاوتي، اليوم toujours رانا مع العرايس. هذه couverture هذه parfumée تاع 600 و 680 الف، تركيه، d'origine تركيه. هذه هي ثاني هاي مازالت كاينه منها. مرحبا بكم خاوتنا، partagez لنا هذا ال live الله يرحمكم الوالده. المحل متواجد في البرانتو طريق l'académie، رقم المحل 31. ومرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.